حلوة اقتصادية رائعة موجودة المقادير في كل بيت. قد ما نوصف لكم حتى تسيوها باش تعرفوا شحال بنينه. كما قلت لكم هذه الشيكولا نشفت شوية، مازالت شوية تجي مشمخه، تجي رائعة. بالنسبة للخميره اللي يحبها عالية على هكذا يدير زوج خمارات تاع الحلويات. انا نسيت باش نقول لكم تقبتها من الفوق بالفرشيطه هكذا شوية باش تتنفس. وكما قلت لكم حلوة هايلة هايلة، انا ولادي كلاوها تم بقات غير حبيبات ما شاء الله. للدخول المدرسي ان شاء الله ربي يحفظ وليداتنا وينجحهم ان شاء الله. حلوة ما شاء الله كما قلت لكم غير سيوها. السلام عليكم، دائما مع وصفات لمياء. اليوم حنقدم لكم حلوة تاع السنيوه. دائما نقدم لكم السهل. هادو كامل المقادير اللي حنديرهم في الحلوة ديالنا. نبداو بسم الله على بركة الله، صلوا على النبي عليه. 4 حبات بيض، ندير كاس زيت. انا اللي كيلت بهذا الكاس نفسه الفنجان، ما عنديش كيسان واحد اخرين كيما هذا، نفسه الفنجان اللي كيلت به المايزينا عفوا والسكر. نخلطو بال batteur، اللي عنده ال batteur يخلط بال batteur هكذا، واللي عنده ال fouet يخلط بال fouet. نخلط ونعاود نولي لكم. نضيفو تاني كاس نفس كما قلت لكم نفس الكاس اللي كيلت به الاول، كاس سكر حبيبات، ملعقة تاع dessert la vanille، وقريصه تاع الملح، ونضربو بال batteur حتى يذوب لنا هذاك السكر ونعاود نولي لكم. نسيت باش نقول لكم نضيفو كاس حليب، ما يكونش سخون وما يكونش، يكون دافي. نزيد نخلطو مع ال batteur ومن بعد نولي لكم. نضيفو المايزينا كاس تانيت، نفس الكيل كامل نفس الكيل، ونضيفو كيس خميره تاع الحلويات. هذه الحلوة تجي ما شاء الله، تجي الله يبارك. ونضيفو الفارينه تانيت، ندير الكاس الاول، نضيفو الكاس الثاني، ونخلط بالمغرفه هكذايا حتى نشوفوا شحال تاخذ لنا من كاس. ونقول لكم الرابع، الخامس، ونخلط تانيك هكذا. اللي ما عندوش ال batteur يدير كما قلت لكم بالخلاط اليدوي ولا فرشيطه ومغرفه، لازم تكون تخلط. نزيد لها غير شوية ونشوف، ندير لها نص ونشوف كيفاش تولي. شوفوا القوام اللي نتحصلوا عليه، ما تكون عجينه يابسة، ما تكون liquide كيما المسكوتشو، ما تكون كشغل كيما حلوة الطابع، ما تكون مسكوتشو هكذا. شوفوا هذاك الكاس الاخراني خدالي غير شوية. دوك نحطها في السنيوه. جبت السنيوه درت لها انايا ماغارين، واللي ما عندوش ماغارين يقدر يدير لها الزيت عادي. والطول ديالها 35 والعرض ديالها 30. نهبطوها مع بعض، نهبطها هكذا، نهبطها كامل في السنيوه. شوفوا كيفاش جات، كما قلت لكم ماهيش عجينه يابسة وماهيش مسكوتشو. دوك نولي لكم. ندير لها شوية زيت ولا زبدة هكا من الفوق هكا باش ما يلصقليش ال sachet. ولا عندكم papier cuisson تقدروا ثاني كديروا papier cuisson كيما حبيتو هكذا. ونخبزها، ندير لها هكذا كامل السنيوه ديالي حتى نكملها ونعاود نولي لكم. هكذا نسقموها هكا مليح هكذايا. الاستعمال هي غير يدي، نحي ال sachet ونسقمها. انا راني دايرة les gants تجيني العملية سهلة. شوفوا هكذا نسويها كامل ومن بعد نشعل ال four ديالي ولا ال cuisinière ديالي، نشعلها نار متوسطه، نخليها تسخن مليح ونديرها طيب. ال four كل وحده كيفاش تشعل درجه الحرارة ديالها، انا ما نقدرش نقول لكم شحال درجه الحرارة، شحال كيفاش طيب. طيب من تحتها ومن بعد نجعلها من الفوق الطيب. شوفوا راني كملتها، شوفوا كيفاش جات. دوك نديرها طيب. شيكولا اللي نديروها، اللي نديرو من الفوق، اللي يحب يدير glaçage شيكولاطه يدير. انا حندير وصفه اقتصادية. درت 4 زيت ودرت 4 مغارف كاكاو، نخلطهم حتى يتجانس المكونات ونعاود نولي لكم. نضيفوا درت 4 معالق سكر حبيبات، اللي يحب يدير سكر glacé يدير سكر glacé. درت كاس حليب ونخلط، ودرت مغرفه تاع dessert مايزينا، نخلط مليح. ومن بعد نحطو فوق الفرن فوق نار قليله حتى تعقد، تولي القوام كيما هكذا. تحبوا تزيدوا لها الحليب تزيدوا لها، تحبوا تزيدوا لها كاكاو، تحبوا ديروه هذاك الاسود ديروه. انا زدت شوية حليب خفت ما تكفينيش، زدت نص فنيجين تاع حليب. ونعاود نردها للنار ديالي. كما قلت لكم السكر تقدروا تتحكموا فيه كما حبيتوا، كاين اللي يحبها شوية حلوة، كاين اللي يحبها ناقصه حلاوة. شوفوا انا حنضيف لها غير شوية قطرة هكا تاع عطر البندق، واللي ما عندوش يضيف لها شوية glaçage تاع الشيكولا دادا ولا Ambassadeur، واللي ما عندوش يقدر تستغني عليها هكذا باش تعطيها نكهة جيدة. هكذا نخلط، شوفوا كيفاش دايرة liquide. ومن بعد نعاود نوري لكم كيفاش ندير. كما قلت لكم درتها، شعلت لها من تحت وعاود شعلت لها من الفوق. دوك نديروا هذاك الشيكولا ديالنا. كيما حبيتوا ديروا لها morceau margarine باش تعطيها البنه رائعة ديروا لها. انا ما درت لهاش كما قلت لكم، درت لها شوية قطرة شوية تاع البندق هذاك. دوك نسويها هكذايا، نسويها هكذا مليحة اللومجه للاطفال تانيت يدوها معاهم، خير من هذاك الكاطو تاع برا اللي تقدروا تانيك تديروها يجيكم الضياف على غفلة ولا سهلة مهله. المقادير موجودة في كل بيت نديروها. دوك نعاود نسويها ونعاود نولي لكم. تعرفوا الدراري يحبوا هذيك ال vermicelle اللي نديروها. دوك انا نقسم معاكم حبات ونعاود نولي لكم. انا نقسمها carré، مازال ما بردتش هذا وين طيبتها، راهي سخونة. نديرها هكذا نقسمها هكذا، نكمل ندير ال vermicelle هذاك ديالي. كما قلت لكم الدراري يحبوا هذا الالوان تجبدهم هكذايا. زيدي هذاك تاع الشيكولا تاعي هكذايا، كملها نقسمها ونعاود نولي نرفد حبه معاكم. شوفوا هي مازالت كما قلت لكم سخونة، ما تقولي مسكوتشو تقولي حلوة كروكي، ما شاء الله تجي واحد البنه رائعة. دوك من بعد خليها تبرد شوية ومن بعد نوريكم في الصحن التقديم. خرجت لي 29 حبه، كاين اللي قطعتها هكا كاريات وكاين اللي درتها هكذا طوال كما هذوك اللي يتباعوا برا، تجيهم رائعة، تجي ما شاء الله. دوك نقسم معكم حبه، شوف كيفاش تجي الله يبارك، تجي بنه رائعة كما قلت لكم. والتزيين اختياري، كاين اللي حبيتو تزينوا باللوز effilé ديروا لوز effilé، كاوكاو كما حبيتو. كاين اللي حب الثاني حتى العجينة ديالها تعاودي ترحيها من الفوق. انا درت هكذايا لانها دراري يحبوا هكذايا، نحبوا ال vermicelle هادو الالوان. مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا.